سلام وقر وجبالها للركض والضمر العجلة راس عنيد راس على الطاير. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. أحييكم مرة أخرى في ثاني أيام هذا الكرنفال الكبير، في ثاني أيام هذا المهرجان وعرس تراثي في درة الميادين ميدان الجنادرية في 9 من شهر فبراير لعام 2024 28 من شهر رجب لعام 1445 للسنة الهجرية. أحييكم وأرحب بحضراتكم، وينطلق على بركة الله وتوفيقه شوط آخر يحمل طموحات وآمال المضمرين وطموحات المشجعين ومتابعة العاشقين لهذه الرياضة العربية الأصيلة. شوط الثالث الخاص بالإبكار، الحقائق 4 كيلومترات. نصاب هذا الشوط يصل إلى 60 مشارك أتوا للمشاركة في هذا المحفل الكبير. تمنياتنا بالتوفيق والسداد والنجاح والنوماس لكل المشاركين. نبحر والبداية مع المقدمة، وهذه المنطلقة وهذه جدل في مقدمة الشوط. تعود الملكية للسيد محمد بن سالم بن حيمر المري، بينما ناخذ المركز الثاني هذه الشرود. تعود ملكية الشرود للسيد عامر بن راشد بن سعيد البريسي المري، لفتة إلى المركز الثالث اللي قادمة في هذه اللحظات. وهذه مهرة أصيلة قادمة، مهرة جميلة منطلقة على المركز الثالث. مهرة تعود الملكية للسيد محمد بن سعيد بن محمد آل صافية المري. يا سلام يا سلام، المركز الرابع، الله اللي قادمة بالمركز الرابع. مرحبا بك يا أبو سعد، أهلا بك يا أبو سعد في هذا الشوط. وهذه الضمينة اللي قادمة بشعار مطلق بن علي بن عيد الخم علي العنزي، اللي قادمة على المركز الرابع. المركز الخامس، أشاهد في هذه اللحظات، أتابع في هذه اللحظات. يا من تتابع خلف الشاشات، تابع ما يجري في هذا الميدان، في هذا المهرجان، من هذه الشعارات الكبيرة التي قدمت لمشاركة خليجية نخبوية أصيلة في أرضية الميدان. الكل يطمح لفوز كبير في محفل كبير. يا سلام، المركز الخامس، هذه سيوف إحدى الأسماء الكبيرة، السيوف البتارة، قادمة مع عبيد بن سالم بن محمد ألف هيدة المري. هكذا هي النتيجة لل5 مراكز، لل5 نجوم، لل5 طائرات، لل5 الإبكار الحقائق. ويا هل ترى إلى أين يذهب هذا النوماس؟ هل سيبقى هنا أم يغادر إلى الضيوف الأشقاء القادمين؟ يا سلام، عودة إلى مقدمة الشوط، وعودة إلى المركز الأول، وعودة إلى النمبر 1. 1500 لافتة 1500. الكل يركز، الكل ساير، الكل يتابع، الكل ينطلق مع فعاليات الحقائق والسن المميز. ولكن نعود إلى جدل من تثير جدل من تقول بالتواجد في المركز الأول. هناك لا جدال بهذا المركز، لا نقاش في هذا المركز، مع جدل. تعود ملكيتها لمحمد بن سالم بن محمد آل حيمر. الله، الأمتار بدأت تتناقص، وحبات الرمال تتراقص حبا وطربا تحت أقدامك يا جدل. الله، إعلان هام للمضمرين، الكيلو الأخير، الكيلو الخطير. ركز يلي بتساير، ركز يلي بتتابع، ركز يلي بتوجه. يا سلام، شوف المركز الثاني ضيفة على النداء، قادمة بكل قوة.
المنطلقة في هذه اللحظات. وهذه صدى يا صدى، اسمع صدى صوتك مع ضجة الناس. يا سلام، علي بن راشد بن الفهيدي المري، وفي المركز الثالث اللي قادمة في هذه اللحظات بشعار البريس المري الشرود عامر بن راشد البريس المري. الله يا سلام، الفرتاج قادم. المنطلقة هذه سهم يطلق سهمه الفرتاج خلف بن نايف الفرتاج الشمري. ولكن من اللي قادم؟ العاصمة، ونحن في العاصمة الرياض نشاهد هذا الحدث. يا عشاق الأصالة، العاصمة تعود ملكية للسيد حميد بن راشد بن فالح بن سيف الشابزي. الفرتاج يتواجد، الفرتاج ينطلق، الفرتاج يقول بي أنا موجود أمام المنصة. هذه سهم وسيوف خلف بن نايف الفرتاج الشمري. الله، ربما تكون لحظة قاتلة، ربما تكون لحظة ختامية. سهم، سيوف السيوف البتارة، سهم، سيوف. الله يا مالك السيوف، النوماس إلى سيوف تحتل المركز الأول للسيد عبيد بن سالم بن محمد الفهيدة المري نوماسا على هذا الإنجاز الكبير. المركز الثاني هذه سهم لخلف بن نايف بن فرتاج الشمري. تهانينا والنوماس. المركز الثالث سيوف لسعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. وفي المركز الرابع العاصمة لحميد بن راشد بن فالح بن سيف الشامسي. وفي المركز الخامس وصلت في المركز الخامس الريم محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. تهانينا والنوماس لمالك سيوف في لحظات محرجة، في لحظات نهائية أنهتها سيوف، وانتهت حكاية شوطنا الثالث مع سيوف المملوكة للسيد عبيد بن سالم بن محمد الفهيد المري بتوقيت زمني قدره 6 دقائق 3 ثواني 3 أجزاء من الثانية. بينما جاءت بالمركز الثاني سهم لخلف بن نايف بن فرتاج الشمري، توقيتها الزمني 6 دقائق 3 ثواني 19 جزءا من الثانية. بينما وصلت سيوف أخرى في المركز الثالث لسعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري بتوقيت زمني قدره 6 دقائق 3 ثواني 67 جزءا من الثانية. وجاءت بالمركز الرابع العاصمة لحميد بن راشد بن فالح الشامسي، وجاءت بالمركز الخامس الريم لمحمود بن محمد بن سالم الوهيبي. تهانينا والنوماس لكل الفائزين. شوط قادم وانطلاقة جديدة وأسماء جديدة بصوت الزميل فرج القحطاني. لكن من عقوقها ونظل بظلالها تحزموا وياها للناموس حان الوعيد في ساعة ما تغني غير